نتخلص في هذا الربيع في اخر العام، خاصني نرجع نقطعو كل شهر منين يعاود ينوض. اغلى خدمة شاريها من عندي هذا ال club هي هذا ال finition بال Rentofil. وبعدا l'essence شحال داير؟ 98 و 95 ثمن واحد، مادام ثمن واحد ايوا نديرو 98 حسن. نسيطروا هنا direct على حساب الدوزه ديال الزيت. بالمناسبة كنتو شفتوا اصلا شاركت معكم دابا واحد 15 يوم، كان الجو رائع وسخون. كنت علمتكم قبل، كنت قلت لكم بان راه كتجينا هاد la période اللي ابتداء من 10 ماي حتى ل 15 كتسمى la période de sainte glace، بحال كيفاش كيقولوا Saint-Étienne ولا كيقولوا يعني بحال سيدي ابراهيم وسيدي الصقيع. terrain ديال ماتس هو هذا. هذا ال club انا client ديالو هو client ديالي، كرس لهم 20 ساعة في 3 ايام في الشهر. فهمتي؟ انت فهمني، هذه راه ال5 يترو نيشان، داكشي علاش كنجيب 5 يترو مقاده. voilà التخليطه هذه راه مهمة حتى هي فاميلي. هادشي داخل في ال contrat d'entretien اللي عندي معاه، اللي فيه التقليم ديال الشجر، قطيع ديال الربيع في شي اماكن بال tondeuse بال panier وفي شي اماكن اخرى بال manche. وال manche بغات تعنيها فاميلي انني كنقطع الربيع بال tondeuse وكنخليه في بلاصتو، عاد باش la prestation يعني الخدمة ديال ال nettoyage بال souffleur يعني السوفلور. هاد الخدمات فاميلي راهم ما كيتخلطوش، كل وحده عندها ثمنها بال mètre carré ولا ب mètre linéaire ولا ب la formule. والخدمة بشحال كطيح عليا انا مبدئيا؟ اول حاجة كنحيد المخسور ديال ال consommable بحال l'essence بحال الخيط، ثاني حاجة l'amortissement ديال المواكب، عاد تزيد عليها les charges déplacement. هادشي كامل كنزيد عليه نسبه الربح اللي ما يدخلش فيها الحرام، باش ربي يبارك لي في صحتي وفي الرزق اللي كياكلوا من وليداتي. هذه ال autocue المرة اللي فايته كنت خدمت trim cute وريت trim cute، غير كنوريك كنجي كنجبد، غير كنوريك كنجي كنجبد. voilà هادشي علاش كيسميوه autocue. حتى هادي راه حريقة انا اذا وصلت لهاد ال buisson اصلا. الله حال تفهم اللي بقى كاع داكشي اللي ديبروسايتو من الجناب. غادي نجي غندوز tondeuse باش غادي نجمعو بال panier. ال programme ديال السيمانة الجاية ان شاء الله غادي تكون فيه هاد الباندا هادي كاملة من هنا حتى ليه. غادي ندورو على هاد ال bateau هذا باش غادي نبينوه، ندوزو ال Rentofil على الجناب كامل، نقيو هادشي ونخليو دوك les orchidées اللي كاينين تما في الوسط. كيف كتشوف راه هذا هي العمل ديال paysagiste فاميلي، ماشي مديورين غير القطيع، راه حنا كنديرو l'entretien فاميليا. يعني كاينين شي شجر comme par exemple الشجر اللي كنحيدو لهم هذوك les branches اللي كيكونوا غاديين لواحد الاتجاه، اوريونتاو les tiges principales الفوق ولا كنوريونتيوها يعني المكان اللي بغينا حنا ندرقوا به داك ال vis-à-vis. اجي نصاوبوا شي قهوة. ومن جهة اخرى فاميلي راه هاد les contrats هادو اللي كنسنيوهم للسنة مع الناس يعني مع les clients، باش نعطيك من الواقع ديالنا راه هما اللي كيخليونا اصلا نتقوتوا العام كامل. يعني منين كنجمعوا اصلا هاد les contrats كاملين. كنقدروا نديروا من الاجمالي السنوي نجزئوه كيف كتسمى ال mensualités، يعني الشهريات اللي كتخلينا اصلا نعمروا الفريغو 12 شهر. لحقاش في هذا le métier اللي كنديرو حنا ديال ال paysagisme ولا ديال préparation de sol ولا ديال l'entretien des espaces verts، هادشي اللي كنديرو افاميلي راه مع الاسف ما خدامش العام كامل. بالمغربيه كنقولوا كتكون ناعسه الدعوه. الحمد لله على كل حال. علاش؟ لحقاش الله سبحانه وتعالى ميزنا بالعقل باش ملي كتكون ديك الوقيته اصلا اللي هي ناعسه، كيف كتسمى هادشي هذا باش كنعيش انا فاميليا، راه تخيلوا بحال هذا السقف هذا اللي مهزوز على ما سيدي على 6 ديال البودرات. كنتكلش غير على وسيلة ديال الرزق وحده. علاش كنشارك معكم بحال التفاصيل ما غاديش تقدر تلقاها في شي بلاصة اخرى من غير عند خوك بن بوزي، لحقاش اكثر contrat دايرينها هي اللي بيناتنا فاميليا. يعني ما عمرني ما نبخل عليكم بشي حاجة اللي تقدر تفيدكم ولا تفيد وليداتكم ولا تفيد les cousins ديالكم، يعني تفيد العامة وفين ما كنتي. وسمحوا لي الجمهور ديالي اللي ما كيفهمش اللغة العربية ديالي الفصيحه، لحقاش شنو غادي نقول لكم، اكثر حاجة باش بديت هاد les réseaux sociaux هي انني كنتوجه les Maghrébins، مغاربه. ملي كنقول مغاربة يعني راه مجموعين automatiquement ما بين مغاربة وجزائريين وتونسيين وموريتانيين وليبيين، يعني كاع الناس اللي كتفهم هاد اللهجة ديالنا حنا، لحقاش راه كنتفاهموا بيناتنا. ولكن بالنسبة للجمهور ديالي اللي كاين في سوريا ولا كاين غادي يقدر يكون في العراق ولا هذا، سمحوا لي راني كنخدم على هذه اللغة البيضاء باش ان شاء الله حتى نتوما كتقدروا تفهموا على الكلام ديالنا. وهذا الشيء هذا راه ماشي بخله فاميليا، هذا الشيء هذا راه شنو غادي نقول لكم، راه من القلب الخالص. الله دابا نمشيو نديرو واحد ال bricole اخر عنده علاقة فيا كأنا كمشتري كيف كيقولوا، يعني ك client هنا ماشي كخدام. انت فاميليا والبياسات اللي مشيت شريت انا وياكم البارح، ها فين كيجيو فاميليا، هما اللي كيعوضوا هاد العوينات هادو اللي ماشي d'origine ديال ال partie، يعني هادو كيكونوا في la commande à distance اللي كتكون لهيه، يعني ماشي ديال هادو اللي كيكونوا هنا. وبالنسبة لهاد F 30 راه كيتسموا ال F 30، راه على حسب الموديل، يعني هادو راه كاينين فيهم بزاف ديال الافتراقات، راه كانت سنوات ديال الصناعة مختلفة ديال الموتور، راه كتكون الاختلاف حتى في هاد les adaptations. على سبيل المثال ما بين هذا وهذا راه كاين الاختلاف. ها انت كيفاش كيركب ومركب ليه directement شنو كتقولوا له l'adaptation ديالو. voilà ها انت فهمني باش ديك الساعة طاك غير كيتيكليبسا كيف كتشوف. voilà ثاني ها هو، voilà باش كيجي هذا الرويس هذا هنا كيتدفع كيشد. اجي دابا غادي نرجعو هاد القفله لبلاصتها.